السلام عليكم، حياك الله عزيزي المشاهد. جيتكم اليوم بلقطات خفيفة فورتنايت، طبعا اتمنى تنال اعجابكم. ف يعني ايش هذا اللي طايح؟ فاتمنى يا شباب تتفاعلون في القناة، شوي اشتراك، حبه like، يا ريت تتفاعلون، تشتركون، تنشرون الرابط، وبس اترككم على المقطع، مشاهده ممتعة. انا زابل يا خال، تعال حقني، سوي شيء في حياتك. زابل، انا زابل والله، انا والله تحت البيت ورا زبالة زابل. ايه كنت بغيت اقولها بعدين عرفت اني سحبت الكلمة. كسبني الزق. تعال تعال ورا الزبالة، قمنا نتخبى ورا الزبالة. في اثنين عندي، لا تجي خلاص. خالد يا بس تعال كفو. طلع الصوت يا ولد. ما عليك، ساكت ما يسمعون. الله يرحمنا، الله يرحمنا. ما لك رضاع بس. مشيت خالد. لا وينك يا خالد؟ أنا متحمس متحمس، لا قومت مثل ما قومتني.